بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. بعد أن بين الله تبارك وتعالى المصير والمآل الذي سيؤول إليه الذين آمنوا به واعتقدوا بأن هذا القرآن كتابه سبحانه وتعالى وهو منه، وآمنوا بهذه الرسالة التي أرسل بها النبي، وكذلك مصير الذين قالوا بأن هذا القرآن أساطير الأولين وأنهم لن يؤمنوا به. بين الله تبارك وتعالى حالهم، قال جل وعلا مخاطبا الكفار: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة؟ يعني ماذا ينتظر الكافر المعاند لأمر الله تبارك وتعالى بعد وضوح الحجة والبيان والدلالة؟ هل ينظرون يعني ينتظرون من الانتظار إلا أن تأتيهم الملائكة، أي لقبض أرواحهم، وهذا أمر حتمي لا بد أن يكون، أو يأتي أمر ربك بإهلاكهم، أو يأتي أمر الله تبارك وتعالى بإهلاكهم كما صنع الله تبارك وتعالى بالأمم السابقة. قال جل وعلا: كذلك فعل الذين من قبلهم. كذلك فعل الذين من قبلهم يعني ظلوا على التكذيب والعناد للرسل ورد أمرهم حتى أتاهم أمر الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وما ظلمهم الله، عندما أهلكهم بما أهلكهم به لم يكن الله تبارك وتعالى ظالما لهم، وإنما وقع عليهم ما يستحقون بعد هذا الكفر والعناد، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. كانوا أي هؤلاء الكفار السابقين الذين أهلكهم الله أنفسهم يظلمون أنفسهم، وقدم أنفسهم هنا لبيان أن الظلم الذي وقع منهم محصور في أنفسهم، يعني لم يظلموا الله تبارك وتعالى، فإن الله لا يضام جانبه سبحانه وتعالى. ما أحد يستطيع أن يضر الرب تبارك وتعالى، ولو كفر كل أهل الأرض فما كان هذا بضار للرب تبارك وتعالى. فالكافر إنما كفره على نفسه، وظلمه الذي هو ظلمه لنفسه، ظلم نفسه بأن حرمها الإيمان بالله تبارك وتعالى والدخول إلى رضوانه وجنته، حرمها وصرفها إلى هذا الطريق المظلم، فكان ظلمه لنفسه، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فالذي وقع عليهم من عقوبة الرب هو بسببه، وإلا هم لو جانبوا هذا الباطل وأخذوا طريق الحق يبقى أنجى نفسه ونفع نفسه بهذا. قال جل وعلا: فأصابهم سيئات ما عملوا. أصابهم الأقوام السابقة سيئات ما عملوا، الذي عملوه أصابتهم سيئاته، جزاء هذا السيء الذي وقع لهم، وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. حاق بهم، نزل بهم وأهلكهم الذي كانوا به يستهزئون، العذاب الذي استهزأوا به، وقالوا لرسلهم: وين العذاب؟ هات لنا العذاب. فوقع بهم هذا العذاب الذي استهزأوا به. وهذا يعني وعظ عظيم وتهديد ظاهر للكفار بهذا اللسان العربي المبين، لكن الكافر في عمى، الكافر أعمى. ظل كذلك الكفار على عماهم حتى حل بهم نكال الله تبارك وتعالى. مات منهم من مات على الكفر، قتل منهم من قتل في بدر، وبقي الكافر أعمى على هذا النحو،
ومن هداه الله تبارك وتعالى فإنه أبصر الطريق. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين فساد كفر هؤلاء وأقوالهم الشنيعة في الكفر واحتجاجاتهم الباطلة. فمن احتجاجاتهم الباطلة احتجاجهم بأن الذي هم فيه إنما هو مشيئة الرب وإرادة الرب وأمر الرب. قال جل وعلا: وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. قال جل وعلا: كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. وقال الذين أشركوا عبدوا مع الله تبارك وتعالى غيره والذين أشركوا كثيرون. عرب كلهم كانوا مشركين لأنهم كانوا مع اعتقادهم بأن الله خالق هذا الكون، إلا أنه لا يعبد وحده وإنما يعبد معه بناته كما ظن الملائكة، ويعبد معه الشمس، ويعبد معه هذه الآلهة التي صنعوها من الأصنام تعبد مع الله تبارك وتعالى، يستشفع بها إلى الله، يطلب بها المطر، يطلب بها، وجعلوا لكل شيء من الأرزاق إلها، إله للبن وإله للإبل وإله لكل أمر من أمور الخير جعلوا له إلها يدعونه من دون الله. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. لو يعني أن الذي نحن فيه إنما هو مراد الله، وأن هذه مشيئته، وهو الذي أقامنا يعني فيما أقامنا فيه، فاحتجوا بأن هذه المقادير الجارية عليهم إنما هي مراد الرب ومشيئته. نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء، وأنه لو شاء أيضا ألا نحرم هذا الذي حرمناه، وذلك أن القرآن نعى عليهم تحريمهم وتحليلهم بالباطل وعدم اتباعهم لشرعة الرب تبارك وتعالى. قال: ولا حرمنا من دونه، أي يعني بأنفسنا وبما أخذناه من هذه التشريعات الباطلة من شيء. قال جل وعلا: كذلك فعل الذين من قبلهم. احتجاجهم بأن هذا الذي هم فيه هو مشيئة من الكفر والشرك، هو مشيئة الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. يعني الذين احتجوا بهذا كاذبون، فإن الله تبارك وتعالى يأمرهم بأن يستقيموا على أمره وأن يسيروا في منهجه، ولا لم يأمرهم الله تبارك وتعالى بهذا الذي هم فيه من الشرك والكفر والعناد، بل الله تبارك وتعالى قد أمرهم على ألسنة الرسل بأن يتخذوا الطريق إليه سبحانه وتعالى، ولا يحاسبهم إلا بما أقدرهم عليه سبحانه وتعالى، بما هم فيه على فعله، فهم قادرون على الإيمان، قادرون على اتخاذ الطريق إلى الرب تبارك وتعالى، ولكنهم هم الذين امتنعوا كبرا وعنادا عن هذا الأمر. وحالهم كحال إبليس الذي أبى أن يسجد مع قدرته على السجود، ولكنه أبى، ثم قال: رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. نفس الأمر يحتج به هؤلاء المشركون، وكلهم كأنهم على قلب واحد، هم ورأسهم في الكفر إبليس. فقالوا: لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. قال جل وعلا: كذلك فعل الذين من قبلهم، أي في احتجاجهم من أول إبليس والأمم السابقة. قال جل وعلا: فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. يعني إن الله تبارك وتعالى لم يكلف الرسل إلا بأن يبلغوا أقوامهم البلاغ المبين، فيقول لهم هذا طريق الرب وهذا صراطه، ويبين لهم الحق، فمن اتبع هذا الحق نجا، من أصر على كفره وعناده فقد أتاه الهلاك. قال جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فهذه رسالة الله تبارك وتعالى واضحة وصريحة ومجملة وظاهرة وكل الرسل قد قالوها. ولقد بعثنا في كل أمة، ولقد يخبر الله تبارك وتعالى ويؤكد أنه بعث، اختار وبعث في كل أمة رسولا، في كل من كل أمة رسول، ومنهم أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. كلمتين جملتان أرسل بهم الرسل: اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. يعني يا قومنا، كل رسول كان يقول لقومهم: اعبدوا الله أي وحده واجتنبوا الطاغوت. الطاغوت
هو اسم فاعل مشتق من الطغيان، والطغيان مجاوزة الحق. فمن طغى هذه بداية، فيصبح طاغي، ثم إذا بالغنا قلنا طاغية مع زيادة تاء التأنيث، ثم مع المبالغة يصبح طاغوت بزيادة الواو والتاء. والطاغوت كل ما يعني جاوز يعني حده ممن ادعى لنفسه للألوهية أو ادعيت له يعني الألوهية من دون الله تبارك وتعالى، فالأصنام طواغيت. ورأس الطواغيت هو إبليس، لأنه هو أكبر يعني من اتبع من دون الله تبارك وتعالى مخالفة لأمر الله، فهو أكبر داعي إلى الشر، فهو رأس كل الطواغيت ورأس كل شر وخطيئة في هذه الدنيا والداعي إليها، فهو رأس الطواغيت. وكل من دعا إلى عبادة نفسه لا شك أنه طاغوت. من شرع بغير تشريع الله تبارك وتعالى طاغوت لأنه جاوز حده، فإن التشريع لله وحده سبحانه وتعالى. من قال للناس اعبدوني من دون الله تبارك وتعالى أكبر طاغوت، كما في فرعون يقول أنا ربكم الأعلى. فهذه الطواغيت الذين طغوا الطغيان العظيم. فالأمر الله تبارك وتعالى أرسل الرسل بكلمتين: أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. قال جل وعلا: فمنهم من هدى الله، منهم من هداه الله تبارك وتعالى وفقه إلى طاعته وشرح صدره ونور بصيرته عندما اتخذ طريق الرب جل وعلا. ومنهم من حقت عليه الضلالة، ومنهم من أصبحت هذه الضلالة عليه حقا لازمة، وذلك بكفره وعناده واتباعه للشيطان. حقت عليه الضلالة لأن الشيطان قال للرب تبارك وتعالى يوم طرده من رحمته قال لأحتنكن ذريته إلا قليلا، قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. فكل من تبع الشيطان وعصى أمر رب تبارك وتعالى فقد حقت عليه الضلالة، أصبحت هذه الضلالة عليه حقا. ومنهم من حقت عليه الضلالة، قال جل وعلا: فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. فسيروا في الأرض، امشوا فيها، وانظروا كيف كان عاقبة المكذبين الذين كذبوا الرسل وعاندوهم واحتجوا بما يحتج به هؤلاء، إن هذه مشيئة الرب وإن الله أقامنا على هذا النحو. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين، من ثمود القريبة منكم في الحجر، من عاد في جنوب الجزيرة، من قرى لوط، من قوم مدين، من قوم فرعون. انظروا كيف كانت عاقبة هؤلاء المكذبين. ألم يستأصلهم الله تبارك وتعالى ولم يهلكهم؟ وقد كانوا ممكنين واحتجوا بما تحتجون به، وانظروا يعني العاقبة الأليمة والسيئة التي انتهوا إليها. ثم قال الله تبارك وتعالى لرسوله: إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. يعني بعد هذا البيان المتواصل من الرب تبارك وتعالى بكلام الله عز وجل النازل إليهم، ويعني لا عذر لأحد في أن يترك طريق الرب تبارك وتعالى بعد هذا البيان وهذا الوضوح. والنبي صلى الله عليه وسلم كان من شأنه أنه حريص كل الحرص على أن يؤمن به الناس كلهم، إشفاقا عليهم صلوات الله وسلامه عليه، ورغبة في أن يعني ينجو من النار. أخبره الله تبارك وتعالى يقول له: إن تحرص على هداهم كلهم أن يهتدي الجميع فإن الله لا يهدي من يضل. يعلم أن الله لا يهدي من يضل، يعني من يضلله الله عز وجل فإنه لا يهديه. من كتب عليه الضلالة وأضله، وطبعا بسبب عناده وبعده عن الله تبارك وتعالى فإن الله يضل، خلاص يجعله يستمرئ ويستعذب ويستجمل، يعني يصبح هذا الضلال في نفسه جميلا، خلاص يزين له عمله. فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وما لهم من ناصرين يعني ينصرونهم من دون الله. من يقدر ينصرهم من دون الله تبارك وتعالى ما دام أن الله تبارك وتعالى أضلهم وختم على
يعني قلوبهم وعلى أسماعهم وجعل على بصرهم غشاوة وأضلهم الله بهذا الشكل. لا أحد ينصرهم من دون الله تبارك وتعالى، فيعيد لهم هذا الذي يعني أخذ منهم ويهديهم الطريق أو ينصرهم من عقوبة الرب جل وعلا، وما لهم من ناصرين. باب آخر من أبواب ضلالهم يبينه الله تبارك وتعالى ويرد الله تبارك وتعالى عليه. قال جل وعلا: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. انظر يعني الغاية، غايتهم في الضلال. وأقسموا بالله جهد أيمانهم، أقسموا حلف، قسم هو الحلف بالله وهم يؤمنون به ويعظمونه ويرون أنه هو خالق السماوات والأرض سبحانه وتعالى. جهد أيمانهم يعني آخر ما في عندهم من الجهد في الأيمان، يعني أقسموا غاية الإقسام، يمين ويمين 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 ويمين، جهد أيمانهم يعني اجتهدوا فيها، بلغوا نهاية الجهد يبذلونه في القسم. ايش؟ على أي شيء؟ لا يبعث الله من يموت. جملة ينفون بها البعث قط، فهذا يعني تأكيدهم لهذا الأمر تأكيد بالأقسام المغلظة، لا يبعث الله من يموت. فانظر هذه القضية الباطلة كل البطلان بكل أنواع يعني البطلان فيما احتجوا به. أولا استعظامه على الله تبارك وتعالى. كيف تستعظم هذا الأمر على الله وأن تؤمن بالله وتؤمن بأنه هو الذي بدأ الخلق؟ الذي بدأ الخلق لا يعجزه أن يعيده. هو خلق ما هو أكبر من الإعادة، خلق السماوات والأرض، لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. الموت والحياة عملية كل يوم تكون، في كل لحظة يشاهد موت وحياة، فالله يحيي ويميت بيد. فما الذي يعني يدعو الكافر إلى أن يكذب بالبعث؟ ثم إذا كان الرب الذي خلق هذا الخلق لا شك أنه حكيم عليم، إذا لا يمكن أن يخلق لعبث، لا يمكن أن يفعل هذا عابثا. لو لم يكن هناك بعث لكانت الدنيا هذه والحياة أكبر أكذوبة، كانت أكذوبة كبيرة ولعبة عظيمة، وكان الفائز فيها هو المجرم. الذي كان يفوز فيها هم أهل الإجرام فقط، لأنهم أهل البطش وأهل القوة، والذين ظلموا ونهبوا وأكلوا وفعلوا ما شاءوا، ثم بعد ذلك يموتون ولا عقوبة. ويموت الضعفاء والمساكين الذين يسحقون ويهلكون ولا ينالون من بعضهم لا ينال من حقه شيء ويظلم، وقد يكون من أهل الإحسان وأهل الخير ثم بعد ذلك هذا لا ينال شيئا، لا يبقى ما لا ينيله الله تبارك وتعالى شيء. لماذا خلقه الله؟ خلقه الله يعني يستعبده الكافر ويفعل به ما يفعل هذا الظالم، ثم تكون الأمر ينتهي هذا وهذا. يبقى هذا الفائز في هذه الدنيا يكون الفائز فيها هو يعني القوي الكاسر، والظالم الفاجر يبقى هو الفاز، هو الذي فاز وهو الذي نال الحظوة وأخذ حظه في هذه الحياة ومات ولا عليه شيء. فالله يقول: فنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون؟ كيف تحكمون على الله عز وجل أن يكون؟ ويقول للكافر: فما الذي يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله هو أحكم الحاكمين. إذا كان أي حاكم في الدنيا مهما كان لا يرضى أن يكون حكمه عبث لعب، لا يحاسب، لا يجازى محسن على إحسانه ولا مسيء على إساءته، ومن يفعل ثم بعد ذلك يكون ما في أي مجازاه للمحسن والمسيء، يكون هذا مو حاكم. فكيف ينسب هذا للرب جل وعلا؟ فكل الأمور والبراهين قائمة على أنه لا بد أن يكون بعث. بل لو لم ترسل الرسل وتنزل الكتب
وعرفنا الله تبارك وتعالى معرفة يعني بالعقل فقط، لاهتدى هذا العقل ولا ألزمتنا ضرورة هذا العقل إلى أن خالق هذا الكون لابد إذا يعني مات الناس على هذا النحو أن يحييه مرة ثانية ليأخذ المحسن جزاءه والمسيء جزاءه. لابد يكون هذا حتى لو لم يكن هناك خبر إلهي، فكيف هناك الخبر الإلهي الأكيد بأنه لابد أن يجازي الله تبارك وتعالى كل محسن بإحسانه وكل مسيء بإساءته؟ مستحيل هذا. فهؤلاء الكفار يقسمون بالله الأقسام المغلظة لا يبعث الله من يموت. هذا يناقض اعتقادك أنت بأن الله هو خالق السماوات والأرض، أساس اعتقادك. فكيف يكون هذا وتقسم بالأقسام المغلظة على هذا، على هذه القضية الباطلة تقسم عليها الأقسام الباطلة؟ وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. قال جل وعلا بلى وعدا عليه حق. بلى، لا بد أن يبعث الله تبارك وتعالى من يموت، وعدا عليه حقا، قد وعد عباده سبحانه وتعالى، وأن هذا التزمه الرب تبارك وتعالى، فهو الذي ألزمه، هو الذي أوجبه على نفسه سبحانه، عليه حقا، حقا لا بد أن يكون. ثم قال جل وعلا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أكثر الناس لا يعلمون هذا، نسوا هذا اليوم، جحدوه، كفروا به، مع أن هذا يناقض حتى اعتقادهم في الرب تبارك وتعالى، لكنهم مع هذا عموا عن هذا اليوم. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قال جل وعلا ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. يعني أنه لا بد أن يكون هذا اليوم ليبين لهم الله الذي يختلفون فيه. بشر يختلفون، كفر وإيمان، الله هو الإله الواحد ولا هناك هذه الآلهة المتعددة، كل واحد اتخذ إلها له من دون الله، حورب الرسل، قتلوا، أهينوا، قامت المعارك على طول الخط، يعني في قضايا الإيمان وقضايا الكفر وفي الحق والباطل وفي الصحة والفساد وفي الخير والشر. صراع البشر، صراع حول هذه الحقائق كلها. هل يكون خلاص إذا مات الناس وانتهت الأمر لا يكون بعد ذلك قيام، ويبقى الناس قد ماتوا وهم يعني على ما اختلفوا عليه، كل واحد على دينه وعلى اعتقاده وعلى مذهبه الذي كان لا يبين له هذا الأمر، لا يبين للكافر أنه قد كفر وافترى وكذب وانتحل الباطل، ولا يخبر المؤمن بأن نعم الذي آمنت به هو الحق، وأن هذا يومك الذي كنت توعد وهذه الجنة التي كنت توعد. يترك هذا، يستحيل هذا. قال جل وعلا يبعثهم ولا بد وعدا عليه حقا ليبين لهم الذي يختلفون فيه، فيبين لكل إنسان، يعني في كل إنسان حقيقة الفعل الذي فعله. وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين، لا بد أن يعلمهم الله تبارك وتعالى بأنهم كانوا كاذبين، كانوا يقولون الكذب، كانوا يحلفون بأن ما في يوم قيامة، وهم في قرارة أنفسهم قد يعتقدون وكانوا يعلمون بأن الله هو الإله وحده سبحانه وتعالى، ولكن كانوا يجادلون ويدفعون هذه الحقيقة بما عندهم من الباطل. فلا بد أن يفضحوا ويبين كذبهم ويكشف هذا للناس ويخزون أمام الجميع. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. ثم قال جل وعلا إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. لا يوجد أمر مستعصٍ على الله تبارك وتعالى، إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. هنا يبين الله تبارك وتعالى لنا أن أي شيء يريده الله تبارك وتعالى فإنما هو بتوجه الأمر الإلهي. إذا توجه له الأمر الإلهي وكن، اللي هو أمر من حرفين فقط، كن فيكون على طول، فإن هذا الأمر لا بد أن يكون.
فبتوجه الأمر الإلهي لما يريده الله تبارك وتعالى لا بد وأن يكون. فالله لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى، ولا يعالج أمر. يعني كما الإنسان إذا أراد شيء فإنه يعالجه، بده يزرع، بده يصنع، بده يسوي، بده يقيم، بده يحط، أي شيء يفعله الإنسان لا بد من معالجة لا، الله تبارك وتعالى لا يعني يقف أمام إرادته شيء، ولا يعجزه شيء سبحانه وتعالى. فقيام الساعة بتدمير هذا السماوات والأرض القائمة وتغيير صورتها وإخراج الناس من قبورهم ووضعهم في صعيد واحد وإعطاء كل إنسان حقه وما يستحق، وصرف أهل النار إلى النار وأهل الجنة إلى الجنة، هذا أمر لازم، هذا سهل على الله تبارك وتعالى ولا يعجز الرب تبارك وتعالى. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. ثم قال جل وعلا: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. هذا وعد رفيق ورقيق من الله تبارك وتعالى لهؤلاء الذين صبروا في طريقه فهاجروا في الله. قال جل وعلا: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا. الآن هذه السورة تنزل ومؤمنون وكفار والصراع قائم، وهذه الفئة التي آمنت بالله تبارك وتعالى قد نزل بها ما نزل من بطش وظلم الكفار، واضطرها هذا إلى أن اضطرهم المؤمنون في مكة إلى أن يخرجوا منها فرارا بدينهم إلى بلدان يأمنون فيها على أنفسهم وعلى على دينهم. فمنهم الذين هاجروا الحبشة. الله يقول: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا. هاجروا في الله هجرتهم كانت في الله سبحانه وتعالى من أجله ولأجله جل وعلا، من بعد ما ظلموا في مكة. وهذا طبعا يعم الجميع، يعم كل من هاجر في الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: لنبوئنهم في الدنيا حسنة. لام تأكيد. نبوئنهم، تبويئهم تمكينهم، يمكنهم الله تبارك وتعالى، أو تبويئهم ينزلهم الله تبارك وتعالى في هذه الدنيا ويمكنهم من حسنة الدنيا، حسنة في الدنيا، وذلك بالأمن والراحة والتمكين والقرار. وقد كان، فإن الله تبارك وتعالى بوأهم وأقرهم ومكن لهم دينهم بعد هذا الشتات والهجرة في الله. ثم قال جل وعلا: ولأجر الآخرة أكبر. أجر الآخرة عند الله تبارك وتعالى هو الجنة، أكبر من ما أعطاهم الله تبارك وتعالى من حسنة الدنيا. لو كانوا يعلمون، لو كان يعلم الجميع لا شك أن الذي عند الله تبارك وتعالى أكبر مما في الدنيا. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الذين صبروا على أذى هؤلاء الكفار، وصبروا على دينهم وتمسكوا به، وعلى ربهم يتوكلون. قد سلموا أمورهم كلها لله تبارك وتعالى، وجعلوا الله تبارك وتعالى هو غايتهم ومرادهم، وسلموا أمرهم له، وتحملوا ما تحملوا من هذا العذاب، وانتظروا فرج الله تبارك وتعالى وإحسان. الله يخبرهم بأن هذا هذا الإحسان وهذا الفرج وهذا التمكين لا بد أن يكون وعد من الله تبارك وتعالى لهذه الصفوة من عباده المؤمنين. نقف عند هذا اليوم. استغفر الله لي ولكم كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.